السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك الإخوة الذين هم يفكرون بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية مستقبلا. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحباء، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا قبل الهجرة إلى أمريكا وبعد الهجرة إلى أمريكا يجب أن نعرف ما هي الأشياء المهمة التي يجب الاشتغال عليها، وكذلك الالتزام بها، وكذلك الأشياء التي يجب ترتيبها بنظام. إذا نؤكد بالنسبة للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية تختلف عن الهجرة إلى بلدان أخرى. نؤكد بأن أمريكا هي بلد الفرص، بلد الأحلام، كذلك هي بلد تحقيق المبتغى والمطلوب، وكذلك هي بلد الوصول إلى الأهداف والمستقبل. ونؤكد بأنه المهاجرين إلى الولايات المتحدة الأمريكية تختلف طرق دخولهم. سنجد من دخل عن طريق لم شمل من طرف الزوجة أو العكس صحيح، أو عن طريق لم شمل الأبناء، أو عن طريق لم شمل الوالدين، أو عن طريق لم شمل الإخوة. وهناك من يدخل إلى أمريكا بطرق أخرى بالطبع قانونية، كالهجرة عن طريق القرى العشوائية الأمريكية. وهناك من يدخل بفيز أخرى مختلفة تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة، كفيزا مثلا استثمار وغيرها من التأشيرات. إذا بعدما وضحنا بعض النقاط المهمة عن الهجرة إلى أمريكا، ننتقل إلى صلب الموضوع المتعلق بكيفية التعامل والاستعداد للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أولا عليكم الاشتغال على كل ما هو مطلوب منكم كمهاجرون قبل الهجرة وبعد الهجرة إلى الولايات المتحدة. يجب معرفة المطلوب منكم يوم المقابلة، وهذا يعنى بجمع الملف المطلوب منظم ومكتمل بدون نقص، وكذلك تجنب الأخطاء والتزوير والتدليس والكذب في الملف الخاص بكم. ننصح عند حصولكم على فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة يجب أن لا تضيعوا الوقت لكي تشتغلوا على إجراءاتكم المستقبلية بخير وسلام عند دخولكم إلى الولايات المتحدة للحصول على الأوراق المهمة الرسمية. وهنا نؤكد على الإقامة الدائمة، أي المتعلقة بالجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء، وكذلك تسلمكم للسوشيال. ونؤكد هنا على بطاقة الضمان الاجتماعي. وعليكم إرفاق جميع الوثائق التي ممكن أنكم سوف تحتاجونها عند دخولكم إلى أمريكا، سواء كانت وثائق إدارية، وكذلك رخص السياقة، شواهد تكوين أو شواهد تخصص في مجال ما. وكذلك لا تنسوا أموال، لازم أن ترفقوا معكم أموال تفي بالغرض لصرفها على المستلزمات التي سوف تحتاجونها أنتم كمهاجرون جدد عند دخولكم إلى الولايات المتحدة. وكل مهاجر منكم سوف يرفق معه ما يفي بالغرض في الوهلة الأولى، ريثما بالطبع تشتغلوا وتجدوا عملا. هنا بالطبع سوف تعتمدوا على الواجب الذي سوف يتقاضاه كل مهاجر منكم من عمله بالولايات المتحدة الأمريكية. كذلك هناك نقاط مهمة أريد أن أؤكد عليها بالنسبة للوثائق المهمة التي سوف تقومون بإرفاقها معكم. لازم أن تقوموا بترجمتها إلى الإنجليزية بالطبع، لأنه ضروري ومؤكد كل وثيقة مترجمة. هذا بالطبع سوف تجدوه بأنه يخدمكم في مسار هجرتكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. يجب عليكم اغتنام الوقت والتسريع للهجرة المبكرة لكي لا تضيعوا بالطبع الوقت ما بعد الحصول على الفيزا، لأنه في حالة تأخرتم عن الوقت المحدد للسفر فهذا ليس لصالحكم، ويجب السفر بعد أسابيع وأيام قليلة بعد حصولكم على الفيزا.
وهذا ساري المفعول على كل من هم حاصلون على فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ننتقل إلى الالتزام بكل ما هو مهم مطلوب من المهاجر عند إقامته بالولايات المتحدة. كذلك يجب احترام قانون الهجرة الأمريكي، وكذلك لازم على المهاجر أن يقوم بمعرفة كل ما هو مطلوب منه، وكذلك معرفة ما هي الأشياء التي يجب اجتنابها. كذلك يجب أن يعرف المهاجر بأنه الوقت بأمريكا هو ثمين ومهم، ويجب اغتنامه بدون ضياعه في التفاهات، ويجب الابتعاد على كل ما هو غير صالح لكم بأمريكا، لأنه سوف يتسبب لكم بعدم الأريحية وبعدم ضبط إقامتكم الدائمة. إذا هناك التزامات متعددة، فقط ذكرنا لكم البعض منها، لأنه هناك العديد من الالتزامات المطلوبة من المهاجر إذا أراد أن يقيم إقامة محترمة بالولايات المتحدة بدون أنه يهمل إقامته. وكذلك لأنه احترام قانون الهجرة الأمريكي بالطبع سوف يخدم إقامتكم بكل نظام وأريحية واحترام بالولايات المتحدة. إذا يجب على المهاجر أن يلتزم بكل ما هو مهم ومحترم عند إقامته بالولايات المتحدة إذا أراد أن يعيش في سعادة واستقرار بالولايات المتحدة. وهذا أكيد مرهون بالمهاجر ونظرته عن الهجرة والإقامة الدائمة بالولايات المتحدة الأمريكية. ننتقل إلى ترتيب مسار هجرتكم من البداية، أي قبل الهجرة وعند الهجرة إلى أمريكا. الترتيب هنا نؤكد على تنظيم مسار هجرتكم، تنظيم حياتكم واستقراركم بأمريكا، تنظيم أوراقكم، تنظيم حياتكم على مختلف الأصعدة. عليكم بترتيب الوقت بنظام سواء في الأعمال وإلى غير ذلك. ونؤكد في حالة النظام مقترن في كل شيء ومرتب من الطرف المهاجر، فالحياة بالطبع بالولايات المتحدة سوف نجدها مستقرة لدى هذا المهاجر، سواء كان جديدا أو المهاجر الذي هو بصدد سوف يهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية مستقبلا. ونؤكد بأن الولايات المتحدة الأمريكية هي بلد معطاء للذين يريدون تحقيق المستقبل والأهداف. وإن وجدنا بعثرة لكل ما هو يتعلق بالمهاجر والهجرة إلى الولايات المتحدة، فهنا لا نضمن بأن هذا المهاجر سوف يحسن من ظروفه الحياتية بأمريكا. وإذا كلكم مسؤول عن وضع إقامتكم، فإن صلحت ترتيبات هجرتكم بأمريكا فنضمن لكم الحصول على مستقبلكم بالولايات المتحدة. كذلك إذا اشتغل المهاجر بضوابط على الوقت المحسوب عليه بأمريكا، فسوف يجد بأنه مستقر في إقامته وعمله إلى غير ذلك. وكذلك إن التزم المهاجر بالقوانين الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، فأكيد المهاجر سينعم بحياة مستقرة مطمئنة آمنة. وفي حالة أن المهاجر يستهين بكل ما ذكرنا في البرنامج وهو غير مهتم بالهجرة إلى الولايات المتحدة ولا يعرف قانون الهجرة، فلا نضمن له أن يتحصل على مستقبله، لأن الولايات المتحدة تريد المهاجر الناجح ليس المهاجر الفاشل. والاختلاف يتضح من بداية هجرة المهاجر بالولايات المتحدة، لأنه المهاجر المحترم الناجح نضمن له كل ما هو محترم عند إقامته بأمريكا. أما المهاجر الذي يستهين بهجرته بأمريكا ويضيع الوقت، فلا نضمن له المعيشة المستقرة والآمنة، لأنه غير مبالي بالوقت والحياة والهجرة بالولايات المتحدة، وأكيد سيظل على حاله لا يصعد إلى القمة ولا يمكنه تحقيق أهدافه لأنه مهاجر فاشل. ونؤكد كذلك بأن الولايات المتحدة تريد المهاجر الناجح المعتمد على نفسه، ولا تريد المهاجر الفاشل، لأنه يعتبر عبئا على نفسه وعلى الولايات المتحدة. وهذا عائق في حد ذاته لا يخول الأخير أي المهاجر الفاشل أن يحقق المبتغى والمراد والمستقبل بأمريكا، لأن أمريكا كما أكدنا بلد الفرص،
واغتنامها مهم يخدم مسار هجرتكم لها. فقط عليكم أن تشتغلوا وتلتزموا وتنظموا كل ما هو مهم ومحترم عند إقامتكم، وكذلك تشتغلوا على كل النقاط التي وضعناها لكم في البرنامج، وإن شاء الله نؤكد مستقبلكم مضمون 100%، لأنه بداية حياتكم وهجرتكم بأمريكا هي التي توضح لنا النهاية، لأنه ضبط كل ما هو سردناه لكم هو لصالحكم، وعليكم أن تنظروا بإيجابية إلى كل هذه النقاط المهمة، وإن شاء الله حياتكم ممكن أن تنجح بالولايات المتحدة، لأنه أمريكا تريد كل ما هو مهاجر طموح، ولا تعبر المهاجر الغير الطموح. ونتمنى لكم جميعا التوفيق، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف، وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر لكل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.